ومرحبا شباب، انا شكرا تفشيل على مباراة برشلونة واشبيليا، مباراة بالدوري الاسباني، مباراة اعتقد تكون صعبة على برشلونة. برشلونة في حال فاز اليوم يعني 70% صار الدوري لبرشلونة. في حال اليوم فاز، في حال اليوم تعادل او خسر، ممكن الدوري يرجع شوي لريال مدريد او اتلتيكو مدريد ينافسوا عليه. تشكيلة برشلونة ما شفتها، بس اعتقد كوتينيو نزل مكان ديمبلي، واليوم ارتورو فيدال اساسي، اعتقد اساسي ارتورو فيدال، شفته لما عم حمو. مين في كمان؟ سيميدو مكان سيرجيو روبرتو. على كل شباب اعطوني رايكم بالاستديو الجديد اللي صار. بتمنى تكتبوا لي رايكم بالتعليقات تحت، شوف شلون انه منيح حلو ولا ما حلو، رايكم كثير كثير بهمني. قبل ما نبلش مباراة شباب، بتمنى انكم تتابعون حساب الانستغرام، محطوط هون اسم الحساب، تابعوني عليه، واكيد اكيد الشرف تبعي. هلا خلونا مع المباراة. يا سلام يا سلام، اشتقن يا اخي اشتقن، مستحيل، فظيع الحارس، والله فظيع الحارس، فظيع. طلع شوارع شوارع وسط برشلونة، offside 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 واضح. يا سلام يا ضيعة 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 ضيعة. wow يا اخي كوتينيو اول 10 دقايق والله عم بيلعب، والله عم بيلعب كوتينيو. يلا سناربريا سناربريا بدي يعلق له اياها تعليق لاشتيجن. يلا سناربريا، شوف شوف الجول. اشبيليا بدي يقدم مباراة هيك يعني عالمية حتى يروح. ايه حرام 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 حرام، بس الجودة عندي يعني كتير كتير كويسة، الطابة كلها ما عم بشوفها، ما بعرف شو. ميسي كتير عم ببطئ، كتير صاير عنده اخطاء بالباصات. شوف يا سلام، هي جول. ايه معلم، ايه يا وحش، والله عم بحكي يا اخي، والله عم بحكي. ميسي ميسي صاير كتير عنده اخطاء بالباصات. اخر 3 مباريات اكثر شيء ضد بلد الوليد، ضد ليون، ولهلا يعني. بس شغله شغله كفو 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 اشبيليا، كفو اشبيليا. يعني والله ماني متوقعكم ابدا تربحوا، بس يعني مشان تحلى المباراة ابدا ابدا مو متوقع اشبيليا لا تربح ولا تتعادل. ما في شو، جوردي ألبا صاير مثل مارسيلو، صاير مثل مارسيلو، وراه مساحات شوارع وراه. كفو. اوه يا اخي راسية مو طبيعية من فيدال، حلوة حلوة من فيدال، حلوة من الحارس. شوف الحارس، شوف الباراد، اوبا. هدول بارادات على طريقة كيلور نافاس، هي على طريقة كيلور نافاس. ابوه ابوه، شو هالجول، شو هالجول يا ميسي، شو هالجول. أنا ضروري احكي، ضروري احكي يعني، ضروري احكي شباب. جول اسطوري، جول اسطوري. شوف تعريضة راكيتيتش. اوه طالع بيكي يعني عادي ما في مشكلة، شايف هدول، شايف منهم كتير. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. لا اذا بيجي جول تاني فصل. ايش ضيع؟ ايش ضيع؟ والله هي حمار حمار، ايه حمار عن جد حمار. مع اني شفتها offside انا، والله offside، لا offside offside سلم. بس مع الحكم يا اخي، الحكام الحكام سيئين. منيح ما فشكلوا يا اخي. سواريز اسطورة، سواريز تفكيره بعيد هيك، فكر لبعيد الشاب. بوم، اوه يوم تيتي، اوه يوم تيتي، اوه يوم تيتي. انديدي صار له 3 شهور غايب، عم بيلعب مباراة أسطورية اليوم. جول جول، خلاص خلاص خلاص، دخيل ربكم، دخيل الله، دخيل الله. بس انا حاسس offside من اول باص، من اول باص حاسس offside انا. دخيل الله، دخيل الله، جول جول، بيذبحوا انذبح. هي ما اعتقد، عن جد اعتقد offside، انا اتوقع offside. ما بعرف لانه انا شباب الجودة عندي كثير كثير سيئة. هلا شوف الثاني رح اغيرها اكيد. لا لا ما في شيء، ما في شيء، امتيتي مغطية، هلا حكينا عن امتيتي، امتيتي مغطي. حلوة، شوف ميركادو يا معلم يا ميركادو. يا شباب عن جد شباب جوردي ألبا صاير مثل مارسيلو اليوم، الجولين من جهة جوردي ألبا وشوارع وراه. أوه، حلوة حلوة حلوة، كفو والله والله. اشبيليا عم بيلعبوا، اشبيليا مقدمين اول شوط اسطوري اسطوري، بس ما بكفي، ما بكفي الشوط الاول، ما بكفي، لازم يكملوا بشوط ثاني هيك كمان. وبرا، اوه كفو حارس، والله كفو حارس. اول 10 دقايق شباب من الشوط الثاني اشبيليا يعني عم يهجم، تبديلات فالفيردي، اول مره بشوف فالفيردي ما عنده هالخوف بالشوط الثاني، يعني ما عنده خوف بالتبديلات. طالع مين؟ طالع فيدال ونزل ديمبلي، طالع وسط ميدان نزل مهاجم. والله بيقدروا، والله بيقدروا يسجلوا جول كمان. مش عم تخترع. يعني ما بعرف ايش عم تعمل، يعني ايش عم تخترع. يلا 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 يلا. حرام والله حرام. يلا حلو حلو. ربيتهم يا اخي بقى، ما تفرح، ما تفرح والله، ما تفرح سواريز، ما تفرح والله. لولا باص ميسي، لولا هي انا بحطها. 4-2 بالذهاب، 4-2 بالإياب. يا أخي هدول شوفوا شباب، إشبيليا ضد برشلونة، السيناريو معروف من قبل ما تبلش المباراة. أول شوط ببلش إشبيليا منيح، بيلعب، بسجل جول، ممكن جولين، ثاني شوط بيخسر. هذا السيناريو صار معروف، عرفناه يعني، عرفناه، ما ضل حدا يمكن ما عرفه. هاي هيك يعني سيناريو إشبيليا برشلونة هيك، خاصة بملعب إشبيليا. ملعب برشلونة إشبيليا مستحيل يسجل، انتهى 6 5 4، هذا هيك. كلن شباب خلصت المباراة، هي لسه ما خلصت بس خلصت المباراة يعني. ربح برشلونة 4-2، فوز مستحق، أكيد فوز مستحق لبرشلونة. برشلونة بهالفوز رح يلعب مرتاح كتير ضد ريال مدريد مباراة الإياب، مباراة الدوري ضد ريال مدريد رح يلعب كتير مرتاح. ويعني أنا هي هذا البخشاء إنه برشلونة يلعب مرتاح ضد ريال مدريد. يعني في حال برشلونة لعب مرتاح ضد ريال مدريد يعني المباراة رح تكون كتير صعبة على ريال مدريد. مبروك جمهور برشلونة و hard luck جمهور اشبيليا. واخر شباب لا تنسوا تعملوا like، share، subscribe قناة، subscribe، سلام.